السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو نستعرض معكم أخطر 10 حيوانات في العالم. قد تعتقد أن بعض هذه الحيوانات غير مؤذية، ولكن هذه المخلوقات قد تهدد حياتك إذا أثرت غضبها أو حتى دون إثارة غضبها. وقد تتفاجأ من وجود بعض المخلوقات في هذه القائمة، وربما لم يخطر ببالك يوما أنها قد تكون مؤذية. فيما يلي نتعرف على 10 حيوانات تعتبر الأكثر خطورة في العالم، وسوف تفاجأ عندما تكتشف أن الحجم لا يؤثر دائما على مستوى خطورة هذه المخلوقات. في المرتبة العاشرة، فرس البحر أو البرنيق. عادة ما يقدم البرنيق في أفلام الرسوم المتحركة كحيوان لطيف ورائع، ولكنه في الحقيقة يمكن أن يكون مهددا للحياة في بعض الحالات، حيث أن الذكور وإناث هذا الحيوان الضخم قد تكون لديهم أسبابا خاصة لمهاجمة البشر. على سبيل المثال، إن فرس النهر الذكر دائما ما يبذل قصارى جهده للدفاع عن المناطق التي تعتبر أراضيه، مثل ضفاف بحيرة أو نهر. من ناحية أخرى، يمكن أن تكون إناث فرس النهر عدوانية جدا عندما يتعلق الأمر بحماية صغارها، وفي كلتا الحالتين فإن أفواه أفراس النهر الضخمة يمكن أن تقتل أي شخص. في المرتبة التاسعة، قنديل البحر الأسترالي. هذا النوع من قناديل البحر يوجد في المحيطات الشمالية من أستراليا، ويعتبر المخلوق البحري السام الأخطر في العالم، حيث أنه يملك نحو 60 من المخالب يصل طولها إلى 15 قدما، وهي موجودة تحت غطاء كبير على شكل جرس أو قنديل، وتحتوي هذه الأذرع على آلاف الخلايا الخاصة باللدغ. هذه الخلايا الميكروسكوبية تشبه الكبسولات الصغيرة، تحتوي بداخلها على أنبوب ملفوف ينتهي بالطرف على شكل الحقنة، وفي بقعة مليلتر واحد يوجد حوالي آلاف من هذه الخلايا السامة. في المرتبة الثامنة، الدب الأشيب. يمكن لهذه الدببة البنية التي تعيش في أمريكا الشمالية أن تزن ما يصل إلى 800 كيلوغرام، ويصل طولها إلى 8 أقدام، ويمكن لسرعة هذا الدب أن تبلغ نحو 30 ميلا في الساعة، وتشمل الأسباب الشائعة لهجومها وقتلها للإنسان الدفاع عن أشبالها أو الجوع الشديد. في المرتبة السابعة، القرش الأبيض الكبير. أسماك القرش هذه قد يصل طولها إلى 15 قدما، ولها صفوف من الأسنان الحادة التي تشبه المنشار، ويصل عددها إلى 300، ويصل قياس فمه وفكه إلى 4 أقدام. ولكن البشر ليسوا وجبته المفضلة، حيث أن القرش الأبيض الكبير يفضل أسود البحر والفقمات، وهي تميل إلى استكشاف بيئتها باستخدام أفواهها، وبالتالي فإن معظم الهجمات على البشر هي مجرد لدغات للاختبار، إذ أن القرش الأبيض يتراجع فورا بعد عض أي مخلوق، ولكن هذه العضة جادة بما يكفي لقتل البشر. المرتبة السادسة، الفيل. من أكبر الثدييات التي تعيش على الأرض، موطنه إفريقيا وبضعة أجزاء من القارة الآسيوية. يعتقد الجميع أن الفيلة مخلوقات عملاقة ولكنها لطيفة، لكنها يمكن أن تظهر سلوكا غير متوقع وتتصرف بطريقة يمكن أن تكلف الإنسان حياته. وربما قد سمعت عن الفيل الأسير الذي كان دائما لطيفا مع حارسه، وفجأة دون سابق إنذار هاجمه. يمكن للفيل بفضل وزنه الهائل أن يسحق ويقتل أي شخص في طريقه. المرتبة الخامسة، التمساح. تعرف التماسيح باعتبارها أكبر الزواحف على هذا الكوكب، ومن بين أنواعها الأكثر خطورة
تجد تماسيح النيل والمياه المالحة المسؤولة عن قتل المئات من البشر سنويا. هناك عدد أجزاء من عالم حيث تزدهر التماسيح مثل الأمريكيتين وأستراليا وآسيا والمناطق المدارية من إفريقيا، وحيثما وجدت البحيرات والمستنقعات والأنهار الراكدة لا بد أن تكون التماسيح في مكان قريب. يصل طول التمساح عادة إلى 20 قدما، ولها آذان وعيون في أعلى رأسها، الأمر الذي يتيح لها سماع ورؤية فريستها بسرعة. المرتبة الرابعة، الجاموس، موطنها الأصلي في إفريقيا، ويمكن للجواميس أن تكون عدوانية جدا، حيث أنها مسؤولة عن مقتل أكثر من 200 شخص كل عام، وهذا هو سبب تسميته بالموت الأسود. من قبل السكان المحليين يصل وزن الجاموس إلى 1800 كيلوغرام، وأداة قتله هي قرونه الحادة. المرتبة الثالثة، الأفعى. هناك أنواع عديدة من الثعابين المهددة لحياة البشر، حيث لاحظ الباحثون أن 450 نوعا من هذه الأنواع يحتوي على السم، و250 منهم يمكن أن يقتل البشر. يعتبر الأفعى السجاد المسؤول عن أكبر عدد من الوفيات بسبب لدغات الآفاعي، حيث يمكن للضحية أن تنزف حتى الموت لأن دمه لا يتخثر. في المرتبة الثانية، الأسد الإفريقي. من المعروف عن الأسد شراسته وأنيابه الحادة ومخالبه وسرعته المذهلة عندما يطارد فريسة، وعادة ما تقتل الإناث بحثا عن الغذاء، في حين أن الذكور يقتلون لحماية كبريائهم. واستنادا إلى الإحصاءات فإن الأسود مسؤولة عن أكثر من 100 حالة وفاة. المرتبة الأولى، البعوض. قد تستغرب أن تحتل حشرة المرتبة الأولى هذه القائمة، ولكن العبرة هنا ليست بالحجم، فعلى الرغم من أن هذه المخلوقات صغيرة جدا فهي قاتلة للغاية، حيث أن أكثر من 1,000,000 شخص يموتون سنويا بسبب الأمراض التي تهدد الحياة والتي تنقلها هذه الحشرات، مثل الملاريا والحمى الصفراء وفيروس غراب النيل وداء الفيل وحمى الضنك.